مرحبا أعزائي المشاهدين، ورجعت لكم وصفة جديدة، وصفة رمضانية سريعة وبسيطة. راح تكون كوب جوز الهند، 2 موز، وشوكولاتة داكنة. راح نقشر الموز وأهرسهم. كلش سهلة وبسيطة وبثلاث دقايق بس. لا طحين لا بيض، كل شي ماكو، كلها فيتامينات وبروتينات. راح اخلي اختيارية هيل، اذا حبيتوا تخلون فانيلا، بس هيل على مود طعمها يصير طيب. راح اضيف فوقاها جوز الهند المبروش. راح اعجنهم ويا بعض. صارت بهالشكل. راح اجي اكورها بيا شكل انتم تحبون تسووها. راح اسويها على شكل دوائر. ذوبت الشوكولات بالمايكروويف وراح اخليها بالثلاجة لمدة 10 دقائق بس تمسك نفسها وتصير اطيب حلا. سهل وبسيط وبثلاث دقائق بس.